استراتيجيه موجوده، عندناش دراسات موجوده، شنو اللي عندنا؟ حاجه اللي فريمون تعرفت عليها على خاطر انا قبل ما نجي وزيره السياحه في تونس خدمت 18 سنه معناتها 18 ans دو كارير، وقلت لهم عمري ما شفت دي زيتود ولا دراسات، كلمه ايتود تعلمتها جديده، دي زيتود ولا دراسات اوسي سوفيستيكي اللي لقيتهم في تونس، بالحق معناتها دي كونسيبت بارفي. لقيت واحده اللي 10 سنين نتاع البنك مونديال جو كخوا عملتها معنا، وبعد 5 سنين ابوبري جايكا مع لي جابوني، وواحده جوست قبل الثوره تعاملت مع رولان برجي وان بيرو ديتود داير تونيزيان كان معهم على السياحه في تونس. دونك جبتناهم هذوك الكل من لي بلاكار ولا من لي تيروار ولا من كانوا، وشفت قداش الميزون اوفر نتاعهم معناتها اون فان دو كونت التفعيل ياسر معناتها ناقص. نعرفش وين كنت، وقت كنت في صفاقس قالوا لي احنا معناتها ثم برشا مقبره دراسات صفاقس. قلت لهم مش صفاقس برك، الجمهوريه التونسيه كلها مقبره دراسات. معناتها جو سي ديزولي دو لو دير معناتها دون مانيير تري فرانش اللي معناتها تلقى دراسات طياره 100% معناتها بارفيت، كي تجي تشوف التفعيل نتاعهم تلقاه ضعيف جدا. انا ماذا بيا ساعات الدراسات ما تكونش بارفيت، تكون حتى 70% يزي، ولكن نبداو في التفعيل على خاطر تعرفوا تدخل انت في خدمه وتعمل حاجه برشا حاجات تتبدل في الوقت. دونك وكي خدينا دونك قلنا ناخذوا هذوما الدراسات الموجودين الكل ونشوفوا شنو هي الحكايه اللي يحكيوا لنا فيها معناتها شنو هي حكايه السياحه تاع تونس. دونك كي حطيناهم بعض بعضهم شو لقينا اللي التشخيص معناتها دياغنوستيك هو بيتو معناتها 10 سنين ما تبدلش. وكي تحطهم الكل معناتها بون حاولنا حطينا شويه كونتكست دونك مع المهنيين، استدعينا عباد معناتها حتى من لي كوباراسيون بايور دو فون انترناسيونال اللي يعاونوا معناتها اللي يخلصوا البارتي من الدراسات هذوكا، معناتها عملنا فريمون لمينا برشا عباد وقلنا كي نحطوهم هذوما الثلاثه مع بعضهم وزيدوا نشوفوا شنو صاير اليوم في تونس، شنو نخرجوا معناتها شنو يعطينا شنو لو ميساج اللي يعطيهولنا. وهذه هي الفيزيون 3 بلس 1 معناتها 3 واحد. شنو هي حكايتها؟ الثلاثه الاولانيين كان نحكيو لكم باش تقولوا لي سي با اون سوربريز معناتها ماهيش شنو هي الاولى؟ اول حاجه هي الجوده كاليتي. تعرفوا انتم جيماجين ساعات تكونوا زاد انتم سياح في بلادكم وتعرفوا مش الكاليتي دو سيرفيس اللي عندنا، والكاليتي مش كان في ليزابليسمون حتى نتاع لونفيرونمون، وكيفاش فريمون لونفيرونمون معناتها العوام من قبل لما العوام الثلاثه الاخرانيين زاد فريمون تحس برشا. دونك حكايه الجوده الكاليتي. ثاني حاجه حكايه صوره تونس في العالم، ديماج لا تونيزي. نتفكر من اول لي رونديفو في اوتيل بالاس اللي في تونس استعملت بالانجلي قلت لهم تشيب ديرتي اند بورينغ، الناس كل هجمت عليا قالوا لي كيفاش تحكي هكا على تونس بالخايب. قلت لهم اوريكم بعد حاجه عملنا ايتود دامباكت معناتها مشينا شفنا شنو هي صوره تونس في الخارج اليوم معناتها كيفاش هي. دونك صوره تونس وكيفاش نحكيو عليها كيفاش معناتها نعملوا في البروموسيون تاع تونس. جوسكا ماتنون نجم تقول 80% من يعني من البودجي نتاعنا نحطوا فيه في البوبليسيتي انستيتيسيونيل. انا كي جيت البودجي فاصون كله محطوط معناتها تنجم تقول الترويج نتاع تونس السنه كله ماهيش معناتها فاصون مانيش نجم نقول خدمتي انا معناتها كانت كي جيت لقيت البودجي بلوكي. دونك توا احنا باش نبداو نحكيو على 2015 كيفاش باش نجموا نبدلوا معناتها شويه ترويج على تونس. علاش؟ مش معناتها الاشهار والبوبليسيتي خايبه، لا، ولكن البوبليسيتي وحدها 80% خايبه. علاش؟ خاطر بلاد مثلا انت واللي بي مثلا كي تاخذ فرنسا اللي هو من اكبر معناتها البلدان اللي يبعثوا لنا السياح، كي تبدا جرايد كل تكتب على الارهاب في تونس وانت تمشي تعطيهم تصويره مزيانه، شكون يصدقهم؟ معناتها اون فان كونس فلوس معناتها فلوس قاعده تطيش فيهم من الشباك بريس. كانوا عملنا حتى اشهار بوبليسيتي السنه في فرنسا، اسكو جينا اقل ولا اكثر سياح؟ جو سي با، ما نجمش نعطيكم لا ريبونس، اما بيرسونيلمون جو بونس مش اكثر مش اقل برشا. الحاجات اللي حكيو عليهم في فرنسا برشا سنه كيما لي دون الكترونيك ولا هولي فيستيفال اوف كولرز، ولا تو بداو باش يحكيو على جربه اللي نعملوا فيه ستريت ارت اللي هو فرد فنانين اللي عملوا دور 13. هي كانت معناتها عماره في وسط باريس كانوا باش يهدوها. يا اخي مشاو معناتها ذا ما شفت نتفاهم معاهم قال قبل ما تهدوها اعطيني خليني نعيط معناتها برشا فنانين ارتيست يجيو يعملوا سبرينغ معناتها فيها. ودور 13 تالمون خذت سوكسي اللي معناتها التايمز في امريكا كتبت عليهم قالت لهم if you go to Paris forget the Louvre go to Tour 13 معناتها انسى اللوفر امشي لتور 13 معناتها تالمون سي لا ميم بيرسون اللي عملت هذاك. توا في جربه بداو يعملوا في البروجي اسمه جربه هود اللي معناتها في ما عملوا سبري. وتعرفوا انا بيدي جربيه نعرفوا الجربه يسون بو كونسرفاتور او ديبي، الناس كل خايفه يقول لك اسكو باش يقبلوه البروجي هذا ولا لا.
وبشويه بشويه كي شافوا ولاو الناس تجري ورانا باش ناخذوا حيوط ديارهم باش نعملوا معناتها باش نعملوا عليهم ليسبري تصور. معناتها سا فا في سبتمبر ان موزي اسيل اوفر. هذوما نحكي لكم هذوما 3 اكزومبل نحكيو عليهم اكثر برشا. كي تجي تشوفوا شنو تكلفوا لنا لازم تقول حتى شيء بارابور للبودجي اللي عندنا اللي نحطوا فيه معناتها في الترويج واللي هما ايزون معناتها عملوا اكثر افي. دونك صورة تونس وكيفاش نحكيو على تونس وكيفاش نعملوا ترويج لتونس لازم يتبدل. هذا الدياغنوستيك نحكي لكم 10 سنين. دونك اول حاجه الجوده، ثاني حاجه صورة تونس، ثالث حاجه هي المنتوج. معناتها اون فان كونت احنا سميناها ديفيرسيفيكاسيون دو برودوي ريجيون. شوفوا اليوم الدنيا معبيه، تونس كل معبيه معناتها اوفر بوك سور بوكينج. كو سا سوا جربة زرزيز، كو سا سوا مستير سوسه، كو سوا حماد معناتها لي 3 غران بول الكلهم معبيين ما ثماش ما تلقاش بقعه. علاش؟ خاطر سي لو بون برودوي. معناتها كي عندك المنتوج توا معناتها نتاع الصيف هو نتاع البحر، المنتوج هو صحيح. دونك كي عندك لو بون برودوي سا مارش. معناتها ميم افيك لا كريز. اما المشكله اللي ما عندناش ان بون برودوي لل9 شهور ونص الاخرين اللي ماهمش في الصيف. دونك كيف الاستراتيجيه نتاع 10 سنين هذوما اش تقولوا معناتها لي 3 يقول لك عندك بون برودوي في الصيف ما عندكش برودوي معناتها ما عندكش منتوج 9 شهور ونص الاخرين. دونك هذوما 3 حاجات معناتها الجوده، صورة تونس وكيفاش نعملوا ترويج معناتها على تونس، والمنتوج السياحي ومعناتها الجهات اللي ماهمش على البحر كيفاش تنجم تعمل فيهم اكثر ديفلوبمون سياحي. دونك هذه ان كوتي. يجي قايل معناتها توا احنا جينا ولقينا هالثلاثه هذوما اللي ماهمش قولي جدد. دونك السؤال اللي واحد يساله لازم بعد هذا باش يقول باهي تو كي احنا الكل لنا 10 سنين في بالنا بهذا علاش ما بدلناش؟ معناتها علاش لا تخوازيام ايتود تعاود تخرج فرد دياغنوستيك بعد 10 سنين؟ علاش ما قدمناش معناتها؟ علاش ما يجيناش اون اوتر دياغنوستيك؟ ما نجمش نعطيكم جواب الكل خاطر ال10 سنين الاخرانيين ما خدمتش انا انتونسمون في وزاره السياحه في تونس، ولكن قلنا نحب نعرف ندخل نشوف علاش معناتها شنو لازمنا نبدلوا باش المره هذه ما نعاودوش نقولوا فرد كلام ويجي حد اخر بعد 3 سنين ولا 4 سنين يعمل اتيود يلقى فرد دياغنوستيك. دونك هذيك هي البلوس 1 واحد. هي شنو؟ لقيت اول حاجه احنا سميناها الجوفرنانس. الجوفرنانس ردوا بالنا راهي ماهيش اورغانيغرام ماهيش ريستركتوراسيون، اما الميثود كيفاش احنا نخدموا في السياحه التونسيه معناتها بريسك ظهر لي الاستقلال ما تبدلتش. كي تشوفوا مثلا الاي اف تي الوكاله العقاريه مازالت تخدم نتاع معناتها الستاتيو نتاعها كيما نتاع زون تورستيك باسيف. تمشي تاخذ قطاع هكا ومن بعد يجي تقعد تستنى حتى بروموتور يجي باش يقول لي انا نحب نبني غاديكا اوتيل ولا نحب نبني غاديكا ريستورون. كان جاي مرحبا بيه، كان ما جاش حد نقعدوا نستناو في البيرو وما نعمل حاجه. جيكزاجير ان بو معناتها فهمت. وان بلوس سيتي بلوتو اون مونتاليتي دو فونسيي معناتها ايموبلي، ماهيش مونتاليتي عقليه نتاع انفستيسمون، ماهيش عقليه ديفلوبمون تنميه معناتها جميل. كي تشوف في الو ان تي تي معناتها لا مانيير نتاع البروموسيون حكينا عليها. وين السيت ويب، وين الديجيتال، وين لي ميديا سوسيو، وين معناتها النوفيل ميثود اللي استعملوا فيهم برشا بلدان اللي كونكورون تاعنا خاطر ماناش وحدنا رانا معناتها حتى في الميديتيراني معناتها برشا كونكورونس. دونك والقرارات ساعات انا نبدا في بيرو يطلعوا لي قرارات نقول شبيه انا لازمني نصحح الورقه هذيا. حقه شيف دو سيرفيس معناتها مش حتى ديريكتور وديريكتور جينيرال وشيف دو كابيني وزيد. معناتها جي لامبريسيون معناتها الاشهر الاولى قداش يجوني من قرارات كلهم لي انا. ودونك مثلا حد عنده اوبورتونيتي في بلاد يبعث ما وصل لي انا وما وصل لي باش نقرر وما رجعت انا العبد ساعات لوبورتونيتي وفات عديت. معناتها اليوم مع السفراء هذاك اش حكينا معناتها كيفاش نقعدوا برشا باش وساعات وليت شخصيا معناتها السفير يعرفني ولا الريبريزونتون ليترونجي يعرفني يكتب لي ايميل ولا خاطر قابلته ولا حاجه يكلمني في تليفون ولا زمان ساعات نعاونوا باش نتصرف. اما حد اللي ما نعرفوش ينجم يقعد معناتها ما تلقاش. دونك وكيف زاد البيرسونيل. الحاجه المهمه هي العباد اللي يخدموا معناتها في السياحه معناتها سي با كيما قلت مش اورغانيغرام برك نحبوا نبدلوا مثلا نحبوا نبدلوا لا مانيير دو ترافاي. لا مانيير دو ترافاي هي شكون العباد اللي يخدموا. مثلا كيفاش يتسماو الناس قبل ما نعرفش يتسماو تحد تعرفوا تسميه وكهو. Bon, c'est vrai que pendant les 2 ou 3 premières semaines, j'ai nommé des gens dans des postes clés. أما أنا نحكي لكم كيفاش عملت دون مانيير بارتيسيباتيف. كلمت مهنيين برشا،
كلمت العباد قلت لهم اسمع اعطيوني 3 اسامي عباد انتم عندكم فيهم ثقه في السياحه واللي تعرفوا اللي هما انتاج معناتها نظاف، تعرفوا اللي هما عندهم استراتيجيه معناتها كيفاش باش يخدموا في السياحه وعندكم فيهم ثقه بيرسونيلمون. وعملت ظهر لي في الجمعتين الاولانيين عملت بوتيتر 100 انتروتيان منهم تليفونيك منهم مع ناس وبرشا عباد كانوا فريمون بريسك سوربري اللي الناس ما قلت لهمش قولوا لي شكون خايب خاطر ما نحبش نعرف. قلت لهم اعطيوني شكون الباهي اعطيوني 3 نون دو باهي وهذوك معناتها خاطر نعرف ما عنديش برشا وقت حطيتهم هكا موديل دو كلاستر دونك لي نون اللي خرجوا اكثر وحدين هما اللي من الاولين حطيتهم لي غران ريسبونسابل. اما من بعد سي با لو بوت معناتها توا كيفاش عملنا نحكي لكم مثلا اول مره في تاريخ تونس ريبريزونتون على لاترونجي تعرفوا اللي هذوك هما سفراء تونس معناتها للسياحه البرا لازمهم فريمون معناتها عند لي كليون يجيبوا كيفاش بدلنا. اول مره معناتها في تاريخ تونس تعمل دون مانيير توتالمون ترونسبارونت عملنا ابيل ا كانديداتور الناس قدمت روحها عملنا بانيل معناتها جوري كما تقول هنا هكا عباد والجوري فيه المهنه الجوري فيه سانديكا جو معناتها كمال سعد من لي جي دي تي اللي هو ريبريزونت لو توريزم معناتها دون مانيير توتالمون ترونسبارونت وهما الناس مشاو قدموا معناتها قدموا روحهم قدموا كيفاش يحبوا يخدموا في البلاد ومن بعد كل واحد عطاوه une note وجينيرالمون ما نعرفش ظهر لي مانيش غلطه لا بيرسون نيميرو 1 ولا 2 ديما يافي سيتي اونانيم معناتها سي تري تري رار باش ما يلقاوش عباد وساعات ما لقيناش عباد يفو دير لا فيريتي معناتها بور سيغتان بيي يدخلوا 5 6 عباد واونانيم الناس الكل في الجوري يقول لك سي با لو بون معناتها لازمنا نعاودوا دونك توا اللي تسماو الكل ما عندي حتى حد ما جاي يتشكى وسكي بيان سي كو العباد اللي تسماو ريبريزونتون ادجوان توا ثم عباد عمري ما شفتهم نقول الحقيقه معناتها جاي من الريجيون من الجهات اللي بتاتر مازالت ما مشيت لهمش كان جيت انا باش نسمي عباد راني عمري ما سميتهم خاطر عمري ما شفتهم ما نعرفهمش دونك اون فان دو كونت سي اون مانيير تحط الضوء على عباد اللي عمرهم ما كانوا يطلعوا وتحط الضوء على عباد مثلا من لي زيكول نتاعنا اللي هما ديما قبل يقولوا احنا معناتها قارين اللي احنا فريمون متلفين ما تشوفوناش وما عندناش حتى بوسيبيليتي دو ديفلوبمون حنا وكيف المندوب الجهوي للسياحه السي ار تي اللي كيف عملنا معناتها ان بانيل ان جوري باش الناس تختار وماذا بيا توا فريمون نردها جينيرال لي ديريكتور كيف ار بي تو مازلنا كي عملنا لو شيف دو سيرفيس اي بوزيسيون في الاداره لازمها ابيل ا كانديداتور واللي يحب يقدم روحه يقدم روحه ومن بعد ثم ان بانيل ولو بانيل يعطي دي نوت والناس تعطيهم خدمه سي لو بنش مارك انترناسيونال هذاك العالم الكل كيفاش يخدم مش نحط هذا خاطر انا نعرف ولا اصحاب معاه ولا درا شنو ولا من واحد دونك بالنسبه لينا هذايا معناتها سي لي شونجمون سي لي ريفورم دو فون اللي نعملوهم كيما قلت لكم اول حاجه غوفرنونس اللي في البلوس 1 دونك هذوما والريستركتوراسيون من الاول يافي بوكو دو ريزيستانس دخلنا الناس الكل يقول لك نو علاه باش تكسر لو تي تي ولا باش تظهر ولا لا اف تي باش تبدل لنا ستاتيو ولا شنو باش تعمل نعطيكم ان اكزومبل نتاع الاي اف تي اللي كنا توا في قرقنا ثم منكم بتتخ سمعتوا ايش عملنا كي مشيت قعدت معاهم بريسك مش معلول وقلت لهم كيفاش احنا نعملوا البروموسيون دانفستيسمون اعطيوني معناتها دي ريجيون اللي عندنا توا في قرقنا عندنا 70 هكتار ابوبخي قلت لهم كيفاش قبل احنا في السياحه حد يعمل انفستيسمون بروموسيون كيما حكيت لكم يقولوا لي عندنا مثلا 70 هكتار نقسموه ونستناو حتى يجي حد باش يقول يعرف انا باش هذاك احسن حد ولا لا دونك قلنا باش ناخذوا هذاك باش نهبطوا للجهه دونك عملنا دي ميتينغ في الجهه سي خالد معناتها هو بيدو تلهي بها وعملنا كايت شارج اللي الناس كل متوافقين عليه دونك فريمون ترونسبارون حاطينه سور انترنت توا ثم ابل دوفر انترناسيونال حتى لو 3 سبتمبر اللي يحب انفستيسور من افريقيا الجنوبيه سويسرا ولا من تونس ولا من اي بلاد ينجم يقدم الاوفر نتاعو ومن بعد يوغا اون كوميسيون كي فا شوازير لو ميور انفستيسور تو معناتها ساعات سامحوني بدات نقولها كي تسمع حاجه هكا تقول سي لوجيك معناتها سي نورمال مي سا جامي تي في سي لا فيريتي معناتها اول مره في تاريخ السياحه في تونس que un projet touristique يتاخذ ونعملوا ان كايت شارج ونعملوا ان ابل دوفر انترناسيونال شكون احسن واحد اللي باش يجي وهذاك اللي تري بيان الاستراتيجي تاعنا اللي حكيت لك عليهم الثلاثه هذوما لي 3 خاطر اول حاجه سي ايكو توريزم معناتها سياحه بيئيه ودو لوكس معناتها باش يكونوا مش اكثر من 30 ظهر لي ابيتاسيون بار هكتار معناتها مش دو ماس ثاني حاجه نتاع صوره تونس كي يبدا عندك ان بتي سيشيل انا نسميه ولا حاجه في قرنه معناتها يطلع معناتها الصوره نتاع تونس فيغ لو وثالث حاجه سي اون ريجيون اون ديفلوبمون معناتها دونك اون فان كونت لي ديفرسيفيكاسيون دو برودوي معناتها ثلاثه استراتيجيات اللي عندنا هذا سي ان بروجي دونك هذه الجوفرنونس ثاني حاجه في البلوس 1 هي حكايه المديونيه معناتها لونديتمون
نقول لكم الحق راهو الكاليتي باش تطلع في تونس كان إذا لي بروفيسيونيل اللي موجودين في تونس ils ont les moyens d'investir في الكاليتي. معناتها سي با تري سورسي. كي تبدا اليوم ثما دي معناتها دي زونتيتي دي زونتربريز مش ما ينجموش يخلصوا شويه ديالهم، ما ينجموش يخلصوا دينار un dinar de dette ne supporte pas. برشا عباد في بالهم معناتها ثما plusieurs entreprises ils ne peuvent même pas soutenir un dinar de dette. كيفاش تحبوا باش معناتها باش ينفستي في الكاليتي؟ والمشكله في الكاليتي شنو هي؟ معناتها لي ستاتيستيك يقول لك يجيك حريف معناتها فرحان كيلكان دو كونتون يجيب لك 2.6 خرافات اخرين. يجيك حريف اللي هو ماهوش فرحان ينحي لك 13. معناتها لي ستاتيستيك وتعرفوا اليوم بتريب ادفايزر وبوكينج بوان كوم معناتها بالشفافيه اللي موجوده في الانترنت اي واحد يسافر يدخل قبل يقرا ويشوف كل شيء. ودايوغ باش تشوفوا حكايه لونديتمون اللي هي زاده معناتها علاش مشكله في الكاليتي ادخلوا لتريب ادفايزر ولا بوكينج بوان كوم ولا هوليداي تشيك وشوفوا شكون احسن وحدين غاديك ومشيو حكيوا معاهم تلقاهم اكثريتهم ما عندهمش حتى ما عندهمش مشكله مديونيه وساعات ما عندهمش حتى مشكله نتاع بوكينج. بون سي فري يقول لك سيزون قصيره برشا وفي الشتاء نقصوا اما جو فو دير بالكونجونكتور بتاتا سنين الاخرين اللي برشا عباد يتشكاو اللي كانوا توب بتاتر سي فري تحسوا منها ونقصوا هكا وفريمون معناتها نحترم المجهودات والناس اللي معناتها قاعده فريمون المهنيين وتخدم الا اللي كان هنا ولا هنا دونك مازال ينجم يليف اما اللي كان هنا ولا هنا معناتها حكايه الكاليتي في تونس ماهيش معناتها باش تطلع كان اذا اوني فريمون فيرم في حكايه لونديتمون اللي ماهيش غلطه المهنيين برك اللي فيها غلطه البنوك زاده اللي ما كانوش في معناتها يخدموا في خدمتهم في الكونساي دادمنستراسيون وغلطه الدوله زاده معناتها الكلنا لي ديرنيير زاني الكل معناتها جابوا السيتواسيون اللي هي توا موجوده. احنا نحاولوا توا بليزيور انسترومون ولكن تعرفوا جيماجين سمعتوا حتى قريت في الجرايد ثم برشا لوبيينغ كونتر هالي سوليسيون هذوما مي ساعات انا جو دي كوم ايتا اون دو اتر فيرم على خاطر ما نحبوش نمنعوا اشخاص نحبوا نمنعوا قطاع كامل. وثالث حاجه في البلوس 1 هي بلوس 1 حتى هي ثلاثه فيها دونك الجوفرنانس المدنيه وثالث حاجه سميناها اوبسيرفاتوار دو توريزم. دونك كي جيت انا مثلا اول سؤالات سالتهم قلت لهم شكون يجي تونس؟ قداش يصرف؟ فاش يصرف؟ وين يمشي؟ الريبونس هذوما الكل بدات مش تفاجئكم ما ثماش. معناتها الحاجات الوحيده اللي عندنا من وزاره الداخليه انا هي جنسيه وقداش النومبر نتاعها. ودوك ما تعرفش حتى منين جاينا خاطر نجم تكون جنسيه مثلا انجليزيه ما هو عايش في تشيك. معناتها يعطيك جوست الجنسيه وقداش النومبر نتاع لي زونتري ما يعطيك لا معناتها ما عندنا حتى لي ديبونس باغ معناتها ايفينمون نشوفوا وين يوصل سامحني اي باغ بوست ولا شكون السوسيو كولتور نتاعهم ولا الموين داج ولا حاجات اللي فريمون تستحقهم باش تعمل استراتيجي دو توريزم. دونك هذايا اش عملنا توا سنين في الصيف بدات خلينا نمشيو مطارات ولا حتى الميناء ولا حتى في الفرونتيير باش نعملوهم عملنا كونت ساتيليت ولقينا فينانسمون نتاعو البودجي 50 ساتيليت معناتها اون فان كونت باش تمشي الناس يسالوهم سي ان فورمولير معناتها فيه 2 باج باش يدوروا على الناس يسالوا السياح وهذاك يخرج لنا معناتها دي دوني بوكو بلو رياليست على لي شيفر نتاع السياحه في تونس. دونك كان نوصلوا باش نبدلوا الجوفرنانس معناتها كيفاش نخدموا السياحه كان نوصلوا باش نحلوا مشكله لونديتمون ونوصلوا باش يبداو عندنا بلوس دو دوني معناتها نخدموا اكثر استراتيجيه خاطر نقول لكم الحق معناتها وما غير ما جو سون فيكسي مي كوليك كي سون تيسي واللي يعرفوا نحترمهم ونخدموا مصباح الليل مع بعضنا. كان جيت تسالني في المينيستير دو توريزم اللي هي نورمالمون الخدمه نتاعو راهي ماهيش كونجونكتور الخدمه نتاع المينيستير الانجليز عندهم احسن كلمه يقولوا بوليسي ميكينغ مشكله كلمه بوليسي ماهيش موجوده حتى لا في الفرنسي لا في العربي. لي فرونسي يسموها بوليتيك الوغ سا ريان افوار افيك بوليتيك معناتها اون فان دو كونت التصور نتاع السياحه ولا التصور نتاع اي صناعه السياحه سي ان موديل. تقول لي شكون انت عندك يخدم في الاستراتيجيه نقول لك ما عندنا حد. معناتها 99% 99% في الوقت نتاعنا نعديوه في الكوتيديان نتاع سامحوني معناتها جو سي كو سي امبورطون مي نتاع دي روس واحد تي او عمل فايت عندي 90 روسي في المطار شنو نعمل لهم؟ تخرج مدام وحيده جعيت وتذهبين قداش من نهارين وانا
كان نمشي لامريكا ولا نمشي لبولونيا ولا نمشي للصين والدي او نتاعي يعمل فايت فسي الريسبتيف لاجونس دو فواياج اللي تخدم معاه هي اللي تلهى بيا جو سوي سيغ مون جوزي السياحه السنيه باش يهبط لبيكين باش تلهى بيا باش انا نجم نلقى وين نرقد وين بون احنا اون في دان كوتي هيومانيتير مي باش نقول لكم معناتها ساعات لو كوتيديان معناتها اوني دون لو جور وما تبقاش دونك احنا قاعدين نجبدوا شو نقولوا المهنيين ياخذوا مسؤوليتهم الناس الكل ياخذوا مسؤوليتهم واحنا لازمنا فريمون نتهوا اكثر بالاستراتيجيه نتاع السياحه. تقولوا لي هاي استراتيجيه 3+1 قداش لازمها باش تظهر لي ريزولتا نتاعها؟ نقول لكم 7 سنين حتى ل 10 سنين. pour dire la vérité. معناتها خذ ان اكزومبل دون فيل كوم امستردام مادام هشام قابلتهم في الاو ام تي باش امستردام وصلت تكون معناتها ان بول تورستيك اللي هي اليوم فيه 10 سنين دون ان بيي ستابل. وهذا ساعات نعاني من وانا في تونس خاطر اوني تري كور تيرميست معناتها سي با اون موفيز نوفيل. الوغ سي ديزون انا بنتي البارح نحس روحي جبتها اليوم 10 سنين ديجا معناتها سي با غراف معناتها نجمو نخدمو 10 سنين اي ابخي 10 اون ان تري بون ريزولتا معناتها سي با غراف. تركيا il y a 10 ans كانت ليماج نتاعها كيما نتاع تونس شوفوا اليوم وين وصلت معناتها سي با غراف معناتها لازمنا لو سوفل باش نخدموا على حاجات ويقولوا لي انت توا عام برك علاش تخدم في الحاجات هذوما دي ريفورم دو فون ما علاش باش نخدم يا اخي واحد يجي انت كان واحد يعطيك دار يقول لك بربي ادخل فيها بخدمه تلقاها مخلوطه تقول لا انا خاطر باش نقعد شهر برك نسكن في الدار ما نخملهاش تو كومونس تخمل بوتيتر ماك باش تكمل في شهر مي في شهر بتدخل تعمل بيت واللي يجي بعدك يعمل البيت اللي بعد ما كان تخرج انت بعد شهر وما خملت حتى شيء باش تقعد داخله بعضها. دونك بور موا كان هذوما سي دي ريفورم دو 7 à 10 ans وعام نخدموا عليهم بعد كي نخرج انا سا 6 à 9 ans اي با 7 à 10 ans. اي معناتها هذه بالنسبه لي مهم جدا وهذه بالنسبه لي لو رول دا مينيستير معناتها دو توريزم اللي فريمون لي ريفورم دو فون اللي ماهمش باش يوريو الريزولتا توا ولكن باش يوريو الريزولتا نتاعهم ثم حاجات اسرع. باغ اكزومبل ان شاء الله في الكوميونيكاسيون البارح معناتها عملنا ان اتوليي خدينا اون فوي بلونش قلت لهم عام الجاي مثلا نحسبوا عندنا 50 مليون دينار 25 مليون دورو الترويج نتاع السياحه التونسيه الكل. واليوم الصباح نحكي مع السفراء والمن اندونيسيا يقول لي عندنا برشا بوتنسيال والبرازيل برشا بوتنسيال وعندهم الحق راه والسيربي معناتها ثم برشا بوتنسيال في العالم الكل والكندا وامريكا الكل ولكن هذوك كان انت توا يعطيوهم لك الفلوس يقول لك وين تصرفهم انا بلاد باش تصرفهم وكيفاش باش تصرفهم. هذه سي لا ديسيزيون اللي احنا توا لازمنا ناخذوها حتى المي سبتمبر. دونك عملنا اون تاسك فورس معناتها اون ايكيب فيها 5 ابوبخي عباد اللي باش نخدموا باش نقرروا وين باش نصرفوا. قالوا لي معناتها لي زومباسادور قال لي شنو هي الاستراتيجيه تاعك تاع افريقيا وتاع امريكا الجنوبيه وتاع اسيا. وقتها ما عنديش on n'a pas de stratégie معناتها جوست كمان on n'a pas de stratégie معناتها احنا ديجا فرحانين الاستراتيجيه هذه ان شاء الله نخرجوا منها معناتها نهار كل نعاودوا فيها اون انترن معناتها اون بوس لي بروجي مي سي فري كو بون بوتيتر باش تخرج توا في الكوميونيكاسيون كي باش نخدموا البلدان اللي باش تحط فيها الفلوس بيان سور لا و تو مي الفلوس و تو مي دي ريسورس سي en fin de compte استراتيجي نتاعك par default plus ou moins. Donc ساعات لازمنا نجاوبوا دي ريبونس تري فرانش. سي فري كو ثما برشا بوتنسيال هذا البوزيتيف على خاطر اليوم ثما مليار توريست اترونجي في العالم 10 سنين اخرين يبقى 2 مليار سا سي سيغتان والبقايع اللي باش يزيروهم ماهمش يفون با دوبلي. دونك اما ثما برشا كومبيتيسيون على كم المليار 2 مليار. انا جو سوي سيغ تونس نجم فريمون تربح منه برشا. علاش؟ خاطر توا حكيت لكم برشا على الشطر الكيس اللي فارغ بوتيتر ثما زاد الشطر الكيس اللي معبي. الشطر الكيس اللي معبي اللي مانيش باش اون كومونس با زيرو. شوفوا اليوم معناتها السيتواسيون سيكوريتير اللي موجوده où on va je pense arriver aux 2 millions en juillet ou peut-être les 6,4 اللي توا قلنا pour l'année.